السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا التمرين ديال الالكتروليز الخاص بلا سيسيون دو راتراباج 2016. اوكي، نبدا على بركه الله. On réalise l'électrolyse pendant delta T est égal à 10 heures dichlorure de magnésium Mg2+, plus Cl- à haute température par un générateur fournissant un courant constant d'intensité E est égal à 6 ampères. Au cours de cette électrolyse, le métal magnésium se dépose sur l'une des électrodes et sur l'autre se dégage le gaz dichlore. Donc بطبيعة الحال واحد الالكترود كيتكون فيه الديبو توضع، والاخر كيخرج منه يعني سو ديغاج ان غاز، يعني كيخرج واحد الغاز ديال اللي هو Cl2 ديكلور. هذا هو اللي الغاز اللي تيخرج Cl2، وفي الثاني كيتكون الديبو ديال هذا. اذا هذا وهذا كيتكونوا. اوكي، دونك غير باش تعرفوا لا رياكسيون كيفاش غادي تكون. دونك عطاونا هنا لا كونستانت فاراداي، عطاونا لو فوليوم مولير دو غاز، عطاونا لا ماس مولير ديال ام. السؤال الاول قال لك دوني لو نون دو ليليكترود sur laquelle se dépose le magnésium. هنا فقط غادي نجاوبوا على السؤال الاول، فقط مطلوب منا لو نون دو ليليكترود، واش غيكون كاتود ولا انود. اللي قال لك sur laquelle se dépose le magnésium، يعني اللي كيتكون فيه الديبو، اللي كيتكون فيه التوضع. خصكم تعرفوا بان الالكترود اللي تيكون فيه الديبو يعني انه الالكترود اللي كياخذ لي زيليكترون، كيكونوا جايين ليه لي زيليكترون، ومعاه هو كيكون فواحد لا سوليسيون اللي فيه ام جي دو بلس. دوك ام جي دو بلس كتاخذ دوك لي زيليكترون وكتكون ام جي. دونك هنا كيكون الديبو، واللي كياخذ لي زيليكترون هو الكاثود، كياخذ لي زيليكترون. دونك الكاثود كياخذ لي زيليكترون، والانود هو اللي تيعطي لي زيليكترون. دونك هنايا نكتبوا لو نون دو ليليكترود، le nom de l'électrode sur laquelle se dépose le magnésium et deux points, ناخذ une autre couleur et la cathode. point. جاوبنا على السؤال الأول. نمر إلى السؤال الثاني. السؤال الثاني بطبيعة الحال كيطلب منك السؤال الثاني écrire la demi-équation de la réaction ayant lieu à chaque électrode ainsi que l'équation bilan. Donc deuxième question, l'équation bilan. Donc bilan. دونك نبداو على كاثود، نبداو في الكاثود اشنو كيوقع، ثم في لانود اشنو تيوقع، ثم في لانود اشنو يوقع. دونك الكاثود كنت قلت لكم بان كياخذ لي زيليكترون، مزيان. دونك باش كيكون ياخذ لي زيليكترون يعني كتكون ام جي دو بلس كتاخذ لي زيليكترون وكتكون لينا ام جي. هادشي اللي تيكون في الكاثود. في الانود لا، في الانود كيعطي لي زيليكترون. شكون اللي كيعطي لي زيليكترون؟ هانتوما كاين عندك هنا سي ال موان سي ال دو بلس، سي ال دو بلس هو اللي تكون، اذا هذا غيعطي هذا زائد لي زيليكترون. هذا ها هو سي ال موان غيعطينا سي ال دو، باش تكون فيها موان غادي دير هنا بلس دو زيليكترون لان عندك سي ال جوج مرات. وباش تيكيليبري هاد ليكواسيون هادي خصك تضرب هنا في اثنان باش تكون هنا جوج سي ال جوج الكترونات، جوج في لا شارج موان هي جوج. دونك حنا اون ايكيليبري سيت ايكواسيون، سيت دومي ايكواسيون. اوكي، سيت دومي ايكواسيون. دابا المطلوب منك هو ليكواسيون بيلون. ليكواسيون بيلون كيفاش كنلقاوها؟ كتنطلق من هاد الجوج هادو، يعني بهاد الترتيب هذا. ناخدو اون اوتر كولور، ناخدو هاد لا كولور باغ اكزومبل. دونك من هادو كدير بحال هكدا واحد الخط، انا ما قديتوش مالوزمون. اوكي، دونك اشنو عندك هنا؟ كتزيد عليه هادشي. دونك عندك ام جي، ها هي
يجي ام جي دو بلس شنو كاين حداها بلس 2 الكترون زائد شنو كاين هنا 2 سي ال موان و ندوزو دابا هنا كدير ان سول فلاش، ما كيبقاوش هنايا دو فلاش. نجيو تاني هنا كاين ام جي زائد كاين سي ال 2 وكاين زائد جوج ديال لي زيليكترون. دونك كيف كتشوفوا 2 زيليكترون كاين هنا و 2 زيليكترون كاين هنا. دونك هذه كتحيد وهذه كتحيد وهذا الشيء هذا كيعطينا كتبقى لينا ام جي دو بلس 2 سي ال موان كتعطينا ام جي بلس سي ال 2. هذه غاز هذه سوليد وهنا كنديرو اكو et voilà l'équation bilan. هادو les demi équations وهذه l'équation bilan. شنو طالبين منا اخر؟ بون مزيان. هنا راه نقدروا كاع نزيدو نبينو بان هنايا واقع فيها ريدكسيون وهنا واقع فيها oxydation. Car au voisinage de l'anode se produit l'oxydation et au voisinage de la cathode se produit la réduction. Et on passe à la question suivante. Donc, déterminer la masse M du magnésium déposé pendant la durée delta T. بغينا la masse ديال المغنيسيوم ديبوزي. حنا راه ديجا كاين عندنا ان بلاك دو مغنيسيوم، واحد الالكترود ديال المغنيسيوم، ولكن تزادت عليه واحد ديبو، واحد التوضع، بغينا نعرفوا لا ماس ديالو. دونك في هذه الحاله هذه خصنا نديروا لو طابلو دافونسمون ديال لا رياكسيون ديال المغنيسيوم، هاد هادي دومي ايكواسيون. دونك تبعوا معايا. Voilà, donc comme vous voyez, le tableau d'avancement, la question numéro 3. Donc, عندنا mg de plus 2 électrons، عطاتنا mg solide. هنا la quantité des électrons échangés. في الأول ما كاين حتى شي échange des électrons. كانت عندك هنا mg de plus في l'état initial، يعني هذه هي la quantité de la matière ديالها. وهنا ديجا mg لا بلاك اللي كاينه عندك ديجا في الأولى السوليد هي ان اي ديالها. هنا كتولي ناقص x وهنا زائد x. دونك هاد x اللي تزادت هي لا كونتيتي دو لا ماتيير ديال المغنيسيوم اللي تزاد، هذاك الديبو اللي تزاد. دونك هاد x هادي هي كيف غنقولوا هي اللي غتحل لنا المشكل. هاد x هادي هاد x هي اللي تزادت اصلا على المغنيسيوم، ولكن هادي راه ماشي لا ماس، هادي راه لا كونتيتي دو لا ماتيير. وحنا كنعرفوا ديجا بلي كاينه واحد العلاقه بين لا كونتيتي دو لا ماتيير و لا ماس. دونك اش كنعرفوا حنا؟ دونك كنعرفوا بان x تساوي، راه هي لا كونتيتي دو لا ماتيير، غتساوي لنا لا ماس ديال ام جي اللي تزاد على لا ماس مولير ديال ام جي. اوكي، دونك هذه العلاقه رقم 1. بطبيعه الحال حنا كنعرفوا بان ان تساوي ام على غروند ام، هذه راه معروفه، وراه اكس هي لا كونتيتي دو لا ماتيير هي اللي تزادت هنا. وتقدر كاع دير واحد الحاجه اخرى، ممكن دير هادشي اللي هنا ناقص هاد الحاله الاولى، الحاله الثانيه ناقص الحاله الاولى، غتشيط لك اكس، و اكس هي لا ماس سور لا ماس مولير. دونك هذه العلاقه رقم 1. وكنعرفوا كذلك حنا راه باقي مازال كاين عندنا اكس مجهول دابا ما عارفينوش، وحنا كنقلبوا على ام هي علاش كنقلب. حنا اش كنعرفوا اخر؟ كنعرفوا بان ناخذ اي نوت كولور. دونك ناخذوا كنعرفوا بان كي كتساوي لينا ان دي زيليكترون ايشانجي فوا لا كونستانت دو فاراداي اللي كتساوي لينا اي فوا دلتا تي. مزيان. ان دي زيليكترون ايشانجي، شحال من الكترون يعني كيوقع عليه ليشونج من خلال الطابلو دافونسمون. ها نتوما شحال من الكترون كيتبادلوا جوج ديال لي زيليكترون. داكشي علاش كتبنا هنا n des électrons est égal à 2x. Donc on va remplacer n des électrons b 2x fois f est égal à i delta t. وهذا الشيء كيعطينا بان x غتساوي لنا i delta t على 2 f. وهذه العلاقه الثانيه. دونك خربقت هذا الشيء ماشي مشكل. مزيان. هذه العلاقه رقم 2. دونك العلاقه 1 فيها x والعلاقه الثانيه فيها x. اذا هذا الشيء هذا كيساوي هذا الشيء هذا. دونك 1 و 2. دونك 1 و 2 كيعطيونا بان
داكشي اللي لقينا في إكس الأولى. لقينا MG sur MG تساوي I دلتا T sur de F. وبالتالي إلا بغينا حنا بغينا M، دونك M غتساوي لينا هادي في هاد الشيء هذا I دلتا T sur I دلتا T فوا لا ماس مولير ديال MG، نديروها غير هكذا sur de F. هذه هي العلاقة اللي غتمكننا من حساب ديال لا ماس اللي غتكون. واش هادشي كيكون لي في المعطيات؟ بطبيعة الحال كاينة إي تساوي 6 أمبير، دلتا تي تساوي 10 أوغ، لا ماس مولير ديال ام جي تساوي، هانتوما نرجعو باش نعرفوها، لا ماس مولير ها هي 24.3 غرام بار مول، دونك 24.3 غرام بار مول، 24.3 غرام بار مول. و اف ها هي 9.65 10 أس 4 كولومب بار مول. 9.65 دونك اف 9.65 fois 10 à la puissance 4 كولومب بار مول. غتعوض هادو وغادي تلقى النتيجة ديال لا ماس ديال لو مغنيسيوم ديبوزي. دونك ام تساوي، حنا بطبيعة الحال كاين عندنا الجرام، يعني غتخرج لينا لا فالور بالجرام. إذا حنا حسبناها لقينا 27.2 غرام بار مول، وبالتالي هذه هي لا ماس دو فابريزيوم ديبوزي. مزيان، ندوزو لآخر سؤال. آخر سؤال مطلوب فيه calculer le volume V du chlore dégagé dans les conditions dans l'expérience pendant delta T. نفس الشيء، دونك pendant delta T بحال السؤال اللي سبق، غير هنا حسبنا لا ماس، هنا غنحسبو الفوليوم. نفس الشيء غدير ليكواسيون الثانية، غتلقى حتى هي فيها لي شونج ديال دو زيليكترون، يعني غتكون عندك ديك ان دي زيليكترون بحال هانتوما، حتى هنا فيه ايشونج ديال دو زيليكترون، هنا فيه ايشونج ديال دو زيليكترون، نفس الشيء. غير دابا خدمنا بهادي، نعاودو نخدمو بهادي مباشرة. غادي نلقى، ما غاديش نعاود نرسم طابلو دافونسمون، غنكتب ديريكتومون لا كاتريام كيسيون. دونك d'après l'équation de la réaction, غادي نقلبو على x، ديك x اللي تزادت. غير هنا ما غاديش نديرو ام على ام، غنديرو في سور فوليم مولير. دونك هذه العلاقة رقم 1. العلاقة رقم 2 كنجبدوها من كي إيتيغال ان دي زيليكترون فوا اف تساوي اي دلتا تي. ان دي زيليكترون، دونك كاين ليشونج ديال 2 اكس، دونك كتولي 2 اكس فوا اف تساوي اي دلتا تي، كتعوض اكس غتعطيك اي دلتا تي سور دو اف، وكتجي اكس راه هي هادي في سور لو فوليوم مولير، في على الفوليوم مولير. دونك هاهي العلاقة اللي لقينا. دونك حنا علاش كنقلبو على في، كنقلبو على في. دونك من هنايا شنو غادي تعطينا في؟ دونك في تساوي اي دلتا تي فوا لو فوليوم مولير ديفيزي بار دو اف، وكتعوض. دونك اي هي 6 امبير، دلتا تي هي 10 أوغ، وعندك اف معطية لو فوليوم مولير
لو فوليوم مولير ها هو 68.6 لتر باغ مول، دونك 68,6 لتر باغ مول. égal 6 لتر باغ مول. ثم عندنا اف راه معطية لا فالور ديالها، دونك فاش كتجي تحسب غادي تلقى بان لو فوليوم ايتيغال اون نوتر في تقريبا هاد القيمة هذه هي لو فوليوم اللي كنقلبو عليه. هنايا ضروري خصك تحول هاد القيمة هذه الى سكوند، يعني غتولي 10 فوا 3600 هو السكوند، ضروري تخلي لي زينيتي انترناسيونال. وهنا كاين عندك اللتر، دونك غادي تخرج باللتر. شكرا على المتابعة. اللي ما فهمش حاجة ممكن يسول في التعليقات. دونك اشتركوا لان باقي غادي نديرو تمارين اخرى ان شاء الله، ونلتقي في فيديو جديد.